يعيشون بقية حياتهم بوصمة عار، سيماهم في وجوههم، يجبرون على العيش بأقصى الظروف، ويجب عليهم تدبر أنفسهم والتأقلم مع الوضع، ولا يستطيعون الهرب من واقعهم ولا بأي شكل. بلدة مجدوع الأنوف عندما يقسو الفراعنة. في أرض المحروسة ما بين غزة ومحافظة سيناء المصرية، ويقال في مدينة العريش، هناك حيث تحدث الأهوال ويعيش كل من غضب عليه الملك الفرعوني. بنيت بلدة مجدوع الأنوف قبل 1300 عام قبل الميلاد تقريبا، ويقال أن الملك الفرعوني حرمحب آخر ملوك الأسرة الفرعونية 18 هو من أمر ببنائها. وقد يخطر في بالك لماذا بنيت هذه البلدة، ومن كان يقطن فيها، وما هو شكلها. في الحقيقة كانت هذه البلدة منفى للمجرمين والمعاقبين وسجنهم الأبدي، فجميعهم كانوا مجدوعي الأنوف، أي قص طرف من أنوفهم، وكان يرسل إليها من يسرق ويتم القبض عليه. ولغرابتها أطلق عليها الإغريق اسم رينو كولورا، فكانت هي السجن والمنفى لكل الرجال السارقين. وكونهم أناس وضعت العلامة على وجوههم، كان الرجال في هذه المدينة يصعب عليهم العودة لأهاليهم، لأنهم ببساطة سيعرفون من شكل أنوفهم ليعلن مجرما أمام أي شخص كان. لقساوة الموقف والحياة كان لابد من إيجاد طريقة لإكمال مسيرتهم، وبدلا من الهرب من أسوار المدينة قرروا البقاء فيها والتأقلم مع هذا الوضع للأبد. ومع هذا بقيت الحياة فيها متعبة وشاقة، فهي حرفيا كانت عبارة عن سجن كبير تكثر فيه المشاجرات والمشاكل، كما عانوا من صعوبة الوصول للمياه، وحتى الطعام كان طريقه طويل، حيث كانوا يتجهون للبحر لصيد الأسماك ثم يستخدمونها كطعم لطيور السمان حتى يتمكنوا من اصطيادها بسهولة. وبكونها مكان غريب للغاية، ساد اعتقاد قديم أنها مجرد أسطورة، إلا أن آخرين أكدوا أنها حقيقية، وذلك استنادا لروايات تاريخية عن الفراعنة قالت أنهم قاموا بجدع أنوف المجرمين في زمن ما، وذلك ليعرفهم الناس دون عناء. كما أن المدينة ذاتها ذكرت في مصادر يونانية ورومانية قديمة، لكن كمدينة يعيش فيها البشر دون أدنى اختلاف، حتى جاء القرار الصحيح في ثمانينيات القرن ال19، حيث وجد عالم آثار دليلا على وجود المدينة، وكان هذا الاكتشاف عبارة عن لوح حجري ينص على قوانين الفرعون حرمحب، إذ حذر فيها الرعية من السرقة من خدمه، وأن من يقدم على ذلك سيجدع أنفه وينفى نحو المدينة. لكن وبعد رحيل حرمحب استمر القانون سائدا في نظام الفراعنة، كما ذكر عنهم عندما ذبحت زوجة رمسيس الثالث زوجها حكم على المتآمرين معها بجدع أنوفهم، في دليل على استخدام الفراعنة لهذا التقليد. ومع هذا فهناك قصة قد تكون عجيبة عن تلك المدينة، ففي المكان ذاته وجدت آثار أحد أعظم المدن القديمة، إذ كانت عبارة عن حصن ضخم للغاية يحوط به جدار بطول 500 متر، وتحرسها أبراج يصل ارتفاعها ل20 مترا، حتى وصفت بأنها مدينة لا تقهر. حاول العديد من الملوك غزوها لكنهم فشلوا. ووفق الاكتشافات الآثرية فقد بنيت المدينة منذ 3000 عام قبل الميلاد، وهي ذات الفترة التي نفي فيها المجرمون للمدينة، كما ذكر في أحد الكتب التاريخية اعترافا من أحد الفراعنة بأنه أجبر السجناء على بناء المدينة، خصوصا أسوارها الشاهقة وتحصيناتها المتقنة، ليتحول هؤلاء المجرمون الموسومون للأبد إلى قصة تاريخية تروى حتى اليوم بأنهم نفيوا من أراضيهم ليدشنوا أحد أعظم المدن في التاريخ.